عاوزين يحرمونا من الفن والجمال، ما عندهمش سنس فن خالص. عايزين يحرمونا من الحاجة اللي بتفرح القلب وبتهشتكه. عاوزين يحرمونا من الحاجة الوحيدة اللي بتطر على القلب وتفرحنا. بقى تقولوا على الحاجة اللي بتفرح القلب حرام؟ والله انتوا اللي حرام عليكم. مش عايزيننا نفرح ليه يا مفترية؟ سيبونا نفرح ونتهشتك. ولا انتوا عندكم مشاكل بقى مع المغنيين وانهم ناجحين اكتر منكم وجايين تحرموا كلامهم علينا بقى؟ طبعا ده تفكير كتير من الشباب. ليه بتحرموا علينا الاغاني مع ان كتير من المشايخ حللوها عادي؟ استنى ستوب هنا طالما وصلت للحتة دي. طبعا انا عارف ان فيها خلاف كبير وانا مش عاوز ادخلك في الخلافات دي عشان ما ادخلكش في حاجات ملعبكة. حد يقول لي طب ايه مشكلتك برضو مع الاغاني والمغنيين وكده؟ ناس ناجحة وبتحاول تفرح الناس بكلامها واحاسيسها واغانيها. ايوه فعلا كلامه صح ومنطقي. ايه بجد مشكلتي معاهم؟ ايه مشكلتي مع واحد برقص على اغانيه البنات في كل مكان في الشوارع وفي الافراح والشباب بيتفرجوا عليهم عادي؟ ايه مشكلتي مع واحد بيوفر الجو اللطيف للعك والمليطه وقله الادب في الشوارع والكافيهات والافراح؟ ايوه ايه مشكلتي مع واحد كل وظيفته في الحياه انه بيحرك مشاعر الولاد والبنات ناحيه بعض في الحرام؟ ايوه ايه مشكلتي مع واحد قاعد يوصف البنت من فوقها لتحتها بكل تفاصيلها ويحرك شهوه الولاد ناحيتها؟ ايوه ايه مشكلتي برضه مع الفنان والشاعر العظيم اللي بيقول اكتر حاجة بحبها فيكي طيبة قلبك، وكأننا مش فاهمين قصده ايه يعني؟ ايه المشكلة يعني مع واحد وسخ دماغ جيل ورا التاني ورا التالت واحنا بنرقص على اغانيه عادي؟ ايه المشكلة يعني مع اللي علمنا ان بنت الجيران للشقط وهز الوسط بس؟ ايه المشكلة يعني مع اللي بيقول على اخت واختك في كل الافراح وبنسمعها في كل الافراح عود البطل ملفوف واحنا قاعدين نهز ونرقص ونسقف على كلامه وفرحانين قوي؟ ايوه فين المشكلة فعلا؟ هو انت مش واخد بالك ان اللي بيقول لها هز وسطك ميلي دي تبقى اختك او مراتك، ولا احنا جايين من كوكب تاني ولا ايه؟ فهموني. حضرتك مش متخيل ان الشخص اللي قاعد يغني ده قاعد يوصف في مراتك او اختك وانت قاعد جنبها عادي وفرحان قوي؟ طب ايه المشكلة برضو لما الاغاني دي تنتشر في كل مكان في الشوارع والافراح والمواصلات والتكاتك طالما الناس فرحانة يا عم؟ واضح بقى ان في اجماع على كده. طب ايه المشكلة بقى لما واحد يقولك هاتي بوسة يا بت؟ طب ما تديله بقى طالما الموضوع عادي كده. وتلاقي حد جاي يقول لك انا بسمعهم بس مع نفسي كده وبشير يعني كذا ستوري مع اصحابي كده والحمد لله حاجه بسيطه. عامل زي واحد بيروح كل يوم لبتاع الخمره وياخد منه الازاز الفاضيه ويقعد يلحس فيهم. حد هيجي يقول لي يا حاج محمد عندنا شويه افراح عايزين نعديها. والله يا غالي انا مش بتكلم على الافراح خالص، انا بتكلم على مبدأ الاغاني نفسه. كلنا عارفين انها حرام. نيجي بقى لابو العريف واللمض اللي فينا واللي بيقول ليه بقى الاغاني حرام؟ اغاني ايه يا ابني؟ هو اي كلمتين ولا اي قرف وراهم حته مزيكا يبقى اسمها اغاني؟ واللي بيقول لها انت خلبصايه ملفوفه في العبايه ده محتاج سؤال حرام ولا حلال؟ واللي بيقول امك صاحبتي ده محتاج سؤال حرام ولا لا؟ بجد والله يعني لو مفيش شيخ قال ان الكلام ده حرام يبقى انت كده شايف الموضوع عادي. مفيش بربع جنيه رجوله ولا غيره ولا نخوه على بنات بلدك ولا قرايبك يا اخي. انا مش بتكلم على الحلال والحرام دلوقتي، انا بتكلم على الشرف والعرض. مفيش اي حاجه كده حرقت دمك من ناحيه اللي ماسكين اجسام ستاتنا يفلوا فيهم ليل نهار؟ يعني انت لو جالك واحد كده وقال لك اختك دي بطل يا عم الحاج، هتسال الاول ده حرام ولا حلال، ولا هتقطع له لسانه قبل ما يكمل الكلمه اصلا؟ ولا عشان اتحط لها حته مزيكا تبقى كلمه عاديه بقى؟ ولا عشان الكلام على بنات الناس وبعد عنك يبقى قشطه وزي الفل؟ واحد هيقول لي انا ما بسمعش الا الكلام المحترم. يا حبيبي كلام محترم ايه اللي بتتكلم عليه؟ واحد قاعد يشتم في صاحبه ويهزق فيه، واحد قاعد يوصف في بنات الناس في كل اغانيه، واحد قاعد يثير شهوات الشباب على البنات، واحد قاعد يهزق في خاله وفي عمه وفي كل قرايبه. كلام ايه اللي محترم يا حبيب قلبي؟ وعموما الكلام محترم ولا مش محترم؟ المزيكا نفسها اللي ورا الاغنيه حرام. انا عارف ان كلامي ناس كتير مش هتتقبله ومحدش هيطبقه اصلا، بس انا بعمل اللي عليا. الخلاصه عشان ننهي وما نطولش في الكلام، والله يا حبيب قلبي احنا نبص للكلام نفسه، لان الكلام محترم ومفهوم ومفوش اي حاجه خارجه، لا في اسفاف ولا شتيمه ولا سب ولا اثاره ولا شهوات ولا الكلام ده كله. يبقى الاغاني هنا حلال بس بشرط ما يكونش فيها موسيقى ولا مزيكا، غير كده يبقى الاغاني حرام. طب هنرقص على الناشف كده يا محمد؟ لا بالله الكلام ورقص عليه يا حبيبي عادي.
ويجي واحد بقى ويقول لك انا بسمع القرآن وبقرأ القرآن بس مش بحس بيه ولا بفهم معانيه ولا بتلذذ بيه، وبحس ان انا عايز اخلصه بسرعة. يبقى العيب فين؟ طيب العيب فيا، ما هو الكلام باين من اوله اهو. سلام.